السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة ام جي سكواد. بعد غياب طويل غادي نرجع لكم بهذا الفيديو باش نشرحوا كيفاش الطريقة ديال انك تمونطي الاورديناتور ديالك ولا الحاسوب للجيمين. فكيف ما تشوفوا بالنسبة للكونفيغوراسيون غادي يكون عندنا ب 450 في كارت مير اللي هي تسيبورتي لا 3 جينيراسيون ديال رايزن. غادي يكون عندنا بروسيسور رايزن 3 جينيراسيون جي تي اكس 1660 سوبر و بي اس يو ديال 650 واط و باريط ميموار ديال 32 جيجا و ديسك دور وفرفارات ديال بي سي و بيان سور بواتي عاديه جدا اللي كتجيب 3 ديال الفرفارات ار جي بي وحده اللور ماشي ار جي بي. وغادي نزيدو لهاد البواتي جوج اخرين باش يولي داكشي ناضي كناضي. الوغ دونك اول مرحله هي لا كارت مير. غادي نحلو البواطه ديال كارت مير. غادي نحاولوا اننا نجبدوا البواطه ديال الكارت مير من الميكا ديالها. بالنسبه لي انا تنمونطي البيسي على برا، يعني تنحط الكارت مير فوق الكارطونه ديالو وتنحاول انني نمونطيه. هنا بالنسبه كيكونوا دي مانويل و سي دي والكابل ديال الساطا باش انك تبرونسي ديسك دور، وكيكونوا واحد الفيسات اللي غادي تحتاجو من بعد. الكتاب غادي نحتاجو حتى هو من بعد، ضروري انك تخليه دو كوتي. وبالنسبه للكارت مير غادي نحاولوا اننا نفتحوها ونحطوها فوق البواطه ديالها الكرتونه ديالها. كاين واحد لوتي ديال ستاتيك ما عرفتش يسميوه باش ما يكونوش هذوك الشحنات الكهربائيه، ولكن حاول انك تكون يديك قستي بها شي خشب ولا شي حاجه قبل ما تقيس كارت مير باش ما يكونش فيك شي كورون نيجاتيف ولا. دونك لا كارت مير هي هادي، تنحاولوا نتفحصوها، تنشوفوا لي بور، تنشوفوا شنو فيها لي بور اللي فيها وشنو هما لي تروك لي كومباتيبل معاها. و ما تنساوش تحيدوا البلاستيك اللي تيكون فوقها. كاين دي كارت مير اللي تيكون فوقهم البلاستيك ديال لومبالاج، دونك ضروري تحيد قبل ما تقوم بعمليه المونتاج، لان هذاك البلاستيك الا بقى الكارت مير كيف ما تعرفوا راه تسخن، توصل ل 70 80 درجه ديال الحراره على حساب الاستعمال وعلى حساب الاورديناتور والانفيرونمون فيه محطوط. دونك دو بريفيرونس انك ترد البال هاد القضيه، حيد البلاستيك اول حاجه، عاد نبداو عمليه المونتاج. من بعد ما فتحنا الكارت مير غادي ندوزو للبروسيسور، تنجبدوه من البواطه ديالو وتنردوا البال بزاف البروسيسور فاش نبغيو نحطوه في الشيبسيت ديالتو. بالنسبه لي انا الرايزن كيكون فيه واحد المثلث في الجنب، فوق الكارت مير كذلك كيكون واحد المثلث اللي تيعلمك باللي خاص تكون في هذا الاتجاه مثلا فين حاجه تحط البروسيسور. نفس الشيء بالنسبه للانتل. المرحله اللي بعدها هو سي بي يو كولر فان اولا الفرفاره ديال البروسيسور. بالنسبه لي انا عندي كولر ديال ستوك ديال اللي جايه مع البروسيسور، ما شريتليش كولر كبيره، غادي نستعمل هادي حتى من بعد نشوفوا شي حاجه اللي كبر. الايم 4 كات الايم 4 اللي هي السميه ديال السوكيت او السميه ديال البلاصه فين تتركب الكولر، فشويه صعيبه، رد البال بشويه، ما تفورسيش بزاف حتى تركبها على خاطرها. وبالنسبه للكولر ديال الستوك اللي كتجي مع سميتو كيكون فيها الباد تيرميك، دونك ما غاديش تحتاج باد تيرميك كتكون ديجا مانستاليا. بالنسبه لهذا الكابل، هذا الكابل ديال لاليمونطاسيون ديال الكولر اللي غادي تبرونشا في الكارت مير ديريكتومون. باش تعرفوا البلاصه فراه تيكون فوق الكارت مير مكتوبه سي بي يو كولر اولا سي بي يو فان، فهاديك هي فين تتركب هذا الكابل ديال سي بي يو فان. ليطاب اللي بعدا هي لي باريط ميموار. فبالنسبه لي انا عندي جوج ديال الباريطات، فغادي نحطوهم في بلاصتهم. على كذلك على كارت مير تيكون دائما مكتوبه دي دي ار 4 1 2 3، دونك انت غادي تحط في 1 و 2. الا عندك جوج، عندك 3 تحط في 1 2 3، عندك 4 غادي تحط فيهم كاملين. مي ليسونسيال هو 1 2، خاصك تريسبكتيهم باش انه ما يكونش مشكل. ليطاب اللي بعدها هي الديسك دور اولا الاس اس دي. في هذه الحاله عندي انا اس اس دي اللي غادي يكون مع هاد التجميعه ان شاء الله. كنبرونشي حتى هو بالكابل اللي تيجي مع الكارت مير.
وهادشي كاملو راحنا درناه الكارت مير على برا، يعني بينا نتيستيو بيسي قبل ما نمونطيو في البواطي ديالو، خصنا نجربوه على برا. دونك كنجيبو لاليمونطاسيون ليطاب لي بعدها، كنحاولوا نبرونشيو لاليمونطاسيون. فكاينين جوج ديال لاليمونطاسيون، حدا للسي بي يو وحدا الكارت مير. كناليمونطيو الديسك دور كذلك. واخر حاجه قبل ما ندوزو للتيست هي الكارت جرافيك. فبالنسبه لي في هذه الحاله هذه فعندي انا سي بي يو، ما عنديش اي بي يو. شنو الفرق بين سي بي يو والاي بي يو؟ الاي بي يو تكون فيه كارت جرافيك انتغري، يعني ممكن انك تستي سون كارت جرافيك، ولكن في الحاله ديالنا ضروري من الكارت جرافيك. دونك هذه هي كارت جرافيك اسوس 1660 سوبر. نصيحة اللي نعطيكم الشباب في الكارت جرافيك، فبالاحسن لك شي غادي تشري كارت جرافيك فخود اللي فيها 3 ديال لي فان، بحال هادي 3 ديال الفرفارات، كتكون في التبريد احسن، في البيرفورمانس تكون زايده شويه، كتكون زايده شويه في الجمع على ديال جوج ولا على ديال وحده، دي فوا تيكونوا بحال. دونك دو بريفيرونس الشباب تاخذوا ديال 3 لي فان. واللور ديما في هذيك الباك بليت ولا هذيك ديال العزل الحراري، فكتكون واحد الميكا حتى هي خاص تحيد ضروري، لان الكارت جرافيك كما تعرفوا راه كتسخن. وليطاب الاخرى هي البرونشمون ديال لاكارت جرافيك زائد لاليمونطاسيون ديالتها، و تنبرونشيوها بيان سور بكابل اش تي ام مع ليكرون. واخر حاجه قبل ما نشعلو الاورديناتور ديالنا هو كلافيو سوري باش غادي نديرو عمليه تيست. كيف ما تشوفوا هنا غادي نبرونشي لاليمونطاسيون ديال لاكارت جرافيك. بعد ما ركبنا كلشي كنتاكدوا بلي كلشي راكب، تندوزو السي بي يو تندوزو ليه الضو، يعني تنديرو على واحد، و تنمشيو تنشعلو الاورديناتور ديالنا. هنا فين غادي نحتاجو الكتاب ديال الكارت مير باش اننا نقلبو على الباور اون باور اوف، فين كتكون في هذوك المسامر اللي كيكونوا ديال النحاس اللي كيكونوا في الكارت مير من التحت. فباستعمال طورنوفيس كنقيسو واحد جوج وكيشعل الاورديناتور كيف ما تشوفوا. هذا هو اول بوت، يعني كارت جرافيك شعلات، البروسيسور فان شعل، كارت مير تيبانو شي بولات شعلو فيها، الكلافي سوري حتى هما شعلو. غادي نبقاو تنتسناو واحد شويه بين ما طلع اللوغو ديال الكارت مير ولا اللوغو ديال البيوس في ليكرون ديالتنا. في اول ديماراج عادي ما يطلعش هذاك الشيء بسرعه كيف ما معتادين، خاصك تسنى يقدر يرو ديماري 2 ولا 3 فوا قبل ما يبدا يلونسي البيوس نورمالمون. دونك هادشي عادي جدا في اول ديماراج، بحال شي طونوبيل اول مره غادي تشعلها، دونك خص يدور ليسانس في كاع الزعابي ديالها. نفس الشيء بالنسبه للحاسوب ديالك. فانا كيف ما لاحظتوا قمت بعمليه طفيت الحاسوب وعاود شعلته، طفيته من هذيك باور اوف باور اون اللي غادي تلقاوها كما قلت لكم في الكتاب ديال لاكارت مير. طفيتو وشعلتو تيديماري اول ديماراج، فتيعطيك دي ميساج و دي فونكسيون اللي خاصك تكليكي عليهم، فتكليكي عليهم نورمال غادي تدخل ديك الساعات البيوس ترانكيل كيف ما تشوفوا الان تيقوم بعمليه الديماراج، وغادي يدخل البيوس UEFI
اللي هو انتراكتيف. و فوالا هذا هو البيوس. من بعد ما كندخلوا البيوس نحاولوا انا نضربوا فيه واحد التركيله خفيفه، نشوفوا لي بارات ميموار اللي انستالين واش هما هذوك، كارت جرافيك واش هي هذيك، الديسك ديور واش هو هذاك، واش الحراره هي هذيك. نخليوه خدام واحد 5 دقائق، ما واحد 5-4 دقائق بين ما تنقراو هاد لي زانفورماسيون. داكشي هو هذاك. الميموري 32. الديسك ديور شحال فيه، الفريكوانسي ديال الكارت ديال لي باريت ميموار الا بغيتي تبوستيهم ولا لا. صافي تنضربوا دويره خفيفه ظريفه، بعد 5-3-4 دقائق بحال هكا. و ديك الساعات الا بغيتي تطفيه باش انك دوز العمليات، او لا دوز العمليه انك تدخل لي كومبوزون البواتي ديالك. من بعد ما تاكدنا بلي كلشي خدام مارش ما كاين حتى شي مشكل، تندوزو البواتي ديالنا تنانستاليو فيها البلوك داليمونطاسيون. تيكون ديما لتحت. كاين دي زورديناتور ولا دي بواتي تيكون فيهم الفوق، فتنانستاليو باش يعطينا الكابلات لداخل. كنحطوا لا كارت مير، تردوا البال الكارت مير باش ان لي سورتي ديالو يكونوا قادين مزيان مع البواطه اللي عندنا ومع لي فيس اللي غادي نديروهم. غالبا تكونوا 6 حتى 8 ديال لي فيس كما تشوفوا. هادو هما لي سورتي خصهم يكونوا مع هاد الجهه مزيانين. تنفيسيو المسائل ديالنا بالفيسات اللي تيجيو مع الكرتونه ديال البواتي. والعمليه اللي بعدها هي ان تنانستاليو لي بوطون اللي تيكونوا في البواتي. فكيكون واحد دي بوطون باش ديماري وباش دير ريزيت. كيكون بوطون ديال ار جي بي دي فوا اليو اس بي 3 ولا 2 اللي تيكونوا على برا. دونك هادو هما اللي تنبرونشيو هنا في التحت ديال الكارت مير. هادشي غادي تستعمل بالكتاب، كتقرا في الكتاب كتشوف كل حاجه فين كتبرونشا. مثلا ديال الليد كيكونوا ديالها ديال الريزات بوحدهم، اون اوف بوحدهم. دونك خاصك تشوف في الكتاب ضروري باش انك تانستاليهم. راه تيكونوا في التحت ديال الكارت مير كيف ما تشوف هنا من التحت. وبالنسبه للبواتي فراه تيكونوا فيها شي فتحات اللي تيكونوا دايرينهم على هذا الاساس باش دوز هذوك السلوكات ديال البواتي، حيت ما تيكونوش طوال بزاف. دونك خاصك دوزهم هاد الاختصارات وتانستاليهم. ديك الساعه تجيك العمليه سهله جدا. كيف ما تشوفوا تنتاكدوا بلي الكوابل كلشي راكب. تركبوا الكارت مير، تندوزو على ليمونطاسيون ديالها، تنديروا شويه ديال الكابل ماناجمنت من اللور، تنعقدوهم بشويه ديال بهذاك ما عرفت سميتها هذوك الكحليل اللي شي بحال الخواتم. وديك الساعات تنديماريو بيسي ديالنا وتنديروا ليه التيست رقم 2 باش نشوفوا واش كلشي هو هذا كلشي خدام. كيف ما تشوفوا في هذه الحاله فراه كلشي خدام. لي فان تيدورو، الفان ديال السي بي يو تدور وكلشي مزيان. وهادشي اللي كاين. لا ديرنيير ايطاب من بعد هادشي هو تتسد الاورديناتور ديالك بليكسي كلاس اللي تكونوا فيه في الجناب، او تانستالي ويندوز ديالك. نعم سيدي بالصحه والراحه. وما تنساوش تلصقوا هاد اللوغو ولا هاد الستيكر ديال اش من بروسيسور عندكم في البواطه ديالكم. وبالصحه والراحه الاخوان. الا كاين شي تساؤلات ما تبخلوش علينا باسئله ديالكم لتحت. وما تنساوش سبسكرايب ديروا سبسكرايب، ديروا جيم لهذا الفيديو. وهادشي اللي كان، وشكرا جزيلا، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي.